السلام عليكم متتبعين ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكون اموركم كلها مزيانه وتكونوا 5 5 كما العادة مع فيديو جديد في القناة ديالي. اليوم بزاف ديال الناس في التعاليق كيطلبوا من المراكشيه تخرج تهضر على القناة المليونيه من بعد هاد الضجة اللي وقعات ومن بعد هاد المشاكل اللي خرجوا، وتقول الحقيقة ديالهم، حيتاش هي كانت شحال هادي معاهم كيمشيو لعندها وكتجي لعندهم. وبالفعل من بعد الالحاح ديال المتتبعين ومن بعد الكومونتيرات بزاف اللي وصلوا المراكشيه، قررت انها تخرج بفيديو توضح فيه الحقيقة ديال القناة المليونيه. وقالت انها تعاشرات مع دوك الناس المدة تقريبا ديال عامين، شافوا فيها الخير وحتى هي قالت لك ما شافت فيهم غير الخير. هادشي على اللسان ديالها. حتى لواحد الوقت وقع سوء تفاهم بينها وبين الريفية، قالت لك وقع واحد الفلاش بيناتهم وبقى فيها الحال، وهي déjà كانت هضرات على هاد الفيلم في القناة ديالها شحال هادي. ولكن الشيخ والعجوزه ديال الريفية رغبوها وما خلاوهاش تمشي من بعد داك الفلاش اللي دارت معاها الريفية. وبالفعل جلسات عندهم ومن بعد رجعات للدار ديالها كانه شيء لم يكن، وبقاو كيمشيو عندها وكتمشي لعندهم عادي. ومن بعد وقع سوء تفاهم مع العائلة ديالهم الكبيرة اللي كتقصد ان المخسور وعائلته، وكتقول باللي هادشي هي نساتو وخدامه على راسها وغاديه في طريق بعيدة كل البعد على هادشي. وكتقول انه حتى شي واحد ما عندها معاه حتى شي مشكل، وانه خدامه على القناة ديالها، خدامه على المحتوى ديالها، خدامه على المشروع ديالها اللي كدير، وانه ما عندها حتى شي علاقة نهائيا حاليا بهاد العائلة. يتدابزوا، يتخاصموا، يتصالحوا، يديروا اللي بغاو. بالنسبة لداكشي اللي كيحطوا في القناة ديالهم، الحياة ديالهم الخاصة ما كتعنيهاش. وهادوك الفيديوهات اللي كيديروا في القناة ديالهم، فهذاك الدور ديال المنتقدين هما اللي عندهم الحق في الانتقاد، يقولوا داكشي واش مزيان ولا ما مزيانش. هي كتقول انه القناة ديالها هي قناة ديال روتينات، كدير فيها روتينات ديالها، كتدير الاشهار ديال المواد التجميلية اللي كتخدم عليهم دابا حاليا. فهي كتقول انه ما عندهاش الوقت نهائيا باش تدخل في المشاكل ديال الناس، وانه الحياة الخاصة ديال الناس ما كتهمهاش، وانه هي مزيانه مع جميع القنوات وما عندها حتى شي مشكل مع حتى شي قناة. وكتاكد انه كان شحال هادي وقع واحد سوء تفاهم بينها وبين الريفية، وخرجات وعلنات على داك سوء التفاهم وسدات الموضوع، وانه هي ما كتفكرش نهائيا في هذا الشيء، وانه سداتو وما بقاتش كتهضر فيه، وهي غادية للقدام ما كترجعش للور. وصافي هذا الشيء اللي قالت في القناة ديالها، وانه هاد العائلة يعني ما بينها وبينهم غير الخير والاحسان. في الوقيته اللي كانت كتعرفهم كانوا كيمشيو لعندها وكتجي عندهم كما قالت، وانها بينها وبينهم غير الخير والاحسان. وقالت انه بزاف ديال الناس اللي متبعين القناة انه كانوا كيعاينوا فوقاش غادي تخرج بتوضيح، او باحرى كاينين الناس قالت لك اللي كيعاينوا انها غتخرج تفضح ديك العائلة، وهي بالنسبة ليها انه داك العائلة ما شافت منهم غير الخير وهما شافوا منها غير الخير. وخرجت بهذا الفيديو توضيحي، قالت لك باش اول واخر مرة باقي مازال يعاود شي واحد يعني يطرح عليها تساؤلات او يسولها، لانه داك الشيء اللي كان راها قالته في هذا الفيديو وما باقيش مازال تعاود تخرج بشي فيديو واحد اخر. هذا كان الفيديو اللي خرجت به المراكشيه باش توضح الحقيقة ديال القناة المليونيه. كنتمنى ان الفيديو يكون نال الاعجاب ديالكم، ما تبخلوش علينا ب les likes، اشتركوا في القناة وفعلوا الجرس باش يبلغكم الجديد. وكنقول لكم بسلامه عليكم ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.